اليوم. قلت لك انا تضايق ام جوزيف وفي عندي ولاده جوا ولازم شقة عليها، شو نسيت كم مرة بدي احكي؟ إيه ما كانت هالولاده بقى تولد وتريحنا. يا ام جوزيف انت هيك عم تحرجيني كثير. ليش عم بحرجك؟ هي رزقتي، رزقتي يا اخي، رزقتي. لا حول ولا قوة الا بالله. فوتي امري لله، بدك تطولي جوا؟ شو بيعرفني امتى بينزل المولود؟ له انا تضايق ام جوزيف. فكروا الفتشون معنا. والله مصيبة. وين وينك يا ابني؟ يا ابني خير خير يا خالة. منين بدي روح على بيت ابو خاطر النحاس؟ العفو منك، شو بدك بيت ابو خاطر؟ بدي بشرهم انه خاطر عمل عملية ونجحت. عن حقها؟ إيه؟ الله يبشرك بالخير خالتي. بيت ابو خاطر بتفوتي من هون على اليمين دخلة الجامع، اول صقاع ايدك اليمين، بعد منا رابع بيت على الشمال. كتر خيرك. وخيرك يا ستي. ويبعث لك بنت الحلال يلي تسعدك وتصير خاطرك عن قريب.